سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم بغيت نبارطاجي معكم la recette تاع ال cordon bleu اللي انا نديره، اللي معتمدتها. يعني هذه الوصفة تجيني ساهله وبزاف بنينه. البنات جربوها والله ما راح تندموا عليها ودعوا لي. لا انا حكمت l'escalope تاعي، حاولت ما امكن اني نرده رقيق، يعني عندي ما ضربت فيه كما راكم تشوفوا. المهم رققته ال maximum ودرت له شوية ملح كما راكم تشوفوا، وشوية poivre noir ولا حرور، فلفل اسود. خليتها بجيه وحكمت حبه بيض. يعني بما انه عندي الكمية قليله تاع الاسكالوب، نتوما ديروا كمية على حسب الكمية اللي عندكم. درت انا حبه بيض كفاتني ووفاتني. درت ملح ودرت حرور يعني فلفل اسود، درت كوري.